بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين واجعلنا هداة مهتدين. وصلنا في التعليق على كتاب الروض المربع إلى كتاب الزكاة. تفضل. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد عليه وعلى آله أفضل الصلاة وأتم التسليم. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللسامعين ولجميع المسلمين. يقول المصنف رحمه الله: كتاب الزكاة. لغة النماء والزيادة، يقال زكى الزرع إذا نمى وزاد، وتطلق على المدح والتطهير والصلاح. وسمي المخرج زكاة لأنه يزيد في المخرج منه ويقيه الآفات. وفي الشرع حق واجب في مال خاص لطائفة مخصوصة في وقت مخصوص. نعم. المصنف بدأ بتعريف الزكاة، وقبل أن نعلق على ما ذكره المصنف نقول: ما هو الأصل في الزكاة؟ العلماء قالوا الأصل في الزكاة الكتاب والسنة والإجماع. فمن الكتاب قول الله جل وعلا: أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، فقد اقترنت الزكاة بالصلاة في أكثر من 80 موضعا في القرآن. ومن السنة حديث ابن عمر رضي الله عنهما: بني الإسلام على 5، ذكر منها وإخراج الزكاة. وأيضا يدل عليه حديث معاذ، وفيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له عندما بعثه إلى اليمن: فأعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم في فقرائهم. والإجماع على وجوبها نقله غير واحد، منه ابن قدامة وغيره. وما هو وقت فرض الزكاة؟ أين فرضت الزكاة؟ القول الأول أنها فرضت في مكة، لأن هناك جملة من الآيات تدل على ذلك ويفهم منها، كقول الله جل وعلا: ويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة. وهذه الآية جاءت في سورة مكية. وقال سبحانه وتعالى في سورة الذاريات: وفي أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. فهذه تدل على هذا القول الأول، أنها فرضت بمكة. والقول الثاني أنها فرضت بالمدينة، قالوا لأن آيات الدالة على فرضيتها كانت في المدينة وهي أكثر، ومنها قوله جل وعلا: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها، وهذه آية مدنية. والقول الثالث قالوا بالتفصيل، والتفصيل منهم من قال أنها فرضت في مكة مجملة وفصلت في المدينة، ومنهم من قال أن أصل شرعيتها كان بمكة وأن الأمر بقبضها كان في المدينة. قاله ابن مفلح رحمه الله. فهذا مجمل الأقوال الواردة في فرضية الزكاة. قال المصنف: الزكاة لغة النماء والزيادة، يقال زكى الزرع إذا نمى وزاد. وقالوا أن الزكاة تنمي مال المزكي فتزيده، وتنمي أجره، وتنمي مال الفقير، فتحصل فيها التنمية من ثلاثة وجوه: تنمية مال الفقير، وتنمية مال المزكي بزيادته، وتنمية أجره. قال: وتطلق على المدح والتطهير والصلاح. وهذا ورد في القرآن شاهد على ذلك في قوله جل وعلا: قد أفلح من زكاها. ومعنى زكاها هنا يعني طهرها من الذنوب والآثام والمعاصي. قال: وسمي المخرج زكاة لأنه يزيد في المخرج منه ويقيه الآفات. وقد جاء في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم عليكم السلام أنه قال: ما نقصت صدقة من مال، في لفظ آخر: ما نقص مال من صدقة، وهذا عند مسلم. ثم ذكر المصنف تعريفها في الشرع فقال: هي حق واجب في مال خاص لطائفة مخصوصة في وقت مخصوص. حق واجب خرج به الحق غير الواجب. وهل في المال حق غير الزكاة؟ هذه مسألة يختلف الفقهاء فيها. فمنهم من يقول: نعم، في المال حق غير الزكاة، كصلة الرحم
والصدقة وإيش النذر وغيرها من الأشياء التي هي حق في المال. وقال المصنف هنا حق واجب في مال مخصوص، والأموال المخصوصة اللي يسمونها أوعية الزكاة، وسيذكرها المصنف بعد قليل، لطائفة مخصوصة، والطائفة المخصوصة هم أهل الزكاة، وسيفرد المصنف لهم بابا مستقلا في نهاية هذا الكتاب في وقت مخصوص. والوقت المخصوص متى هو تمام الحول في غير المعشرات، يعني في غير الحبوب والثمار تمام الحول، وفي الحبوب والثمار عند تصفية الحب وإخراج الثمر. نعم تفضل. تجب الزكاة في سائمة بهيمة الأنعام والخارج من الأرض والأثمان وعروض التجارة، ويأتي تفصيلها. نعم، هذه هي أوعية الزكاة. وأوعية الزكاة 4 ذكرها المصنف، قال سائمة بهيمة الأنعام هذا الأول، والثاني الخارج من الأرض، والثالث الأثمان، والأثمان هما النقدان وما يلحق بهما، والرابع عروض التجارة. طيب، ولذلك استفاد الفقهاء من هنا مسألة، قالوا لا زكاة على الإنسان فيما يقتنيه لنفسه أو ما يستعمله أو أصول أعماله. فمثلا ما يقتنيه لنفسه لا زكاة على الإنسان في بيته، ولا زكاة عليه في سيارته، ولا زكاة عليه في أثاث منزله، ولا زكاة عليه في أصول عمله. فمثلا لو كان يعمل في تجارة في معدات شيولات ونحوها، فهذه المعدات ليس في أصولها زكاة، وإنما في الناتج. لو كان عنده مثلا ورشة سيارات، ليس في أصول المعدات التي تعمل في هذه الورشة زكاة، وإنما هو في الناتج. مغسلة سيارات، مغسلة ملابس، سوبر ماركت، هذه كلها الأصول ليس فيها زكاة. الزكاة تكون في الربح الناتج فقط. نعم تفضل. طبعا هذه أوعية الزكاة سيفرد المصنف أيضا بابا لكل وعاء منه. بشروط 5: أحدها الحرية، فلا تجب على عبد لأنه لا مال له، ولا على مكاتب لأنه عبد وملكه غير تام، وتجب على مبعض بقدر حريته. هذا الشرط الأول من شروط الزكاة وهو الحرية. وذكر عندك 3 أصناف، ذكرنا سابقا أن مصطلح العبد يشمل تحته أصنافا، يشمل القن وهو العبد الخالص، والمبعض من بعضه عبد وبعضه حر، والمكاتب وهو الذي كاتب سيده على أن يعتق نفسه، يعني يعطي سيده مال، والمدبر وهو الذي يعلق عتقه بوفاة سيده، وأم الولد وهي الأمة التي يطأها سيدها. فقوله هنا فلا تجب على عبد يعني القن الخالص، هذا القسم الأول الذي لا تجب عليه، وقد حكى الإجماع على ذلك ابن قدامة وغيره. قال ولأنه لا مال له، ولا على مكاتب لأنه عبد وملكه غير تام، ولذلك سيأتون بعد قليل عندما يشترطون أن يكون الملك تاما يقولون خرج بذلك مال المكاتبة. لماذا؟ قالوا لأن هذا المال غير تام، الملك فيه غير تام، ووجه عدم تمامه أن هذا العبد المكاتب إذا جاء مثلا أعطى سيده قسط أو قسطين أو 3 ثم جاء وقال أنا خلاص ما أستطيع واصل، فيستطيع أن يعجز نفسه. وجاء في الحديث عند أحمد وأصحاب السنن أن النبي صلى الله عليه وسلم قال المكاتب عبد ما بقي عليه درهم. وجاء عند البيهقي مرفوعا وموقوفا لا زكاة في مال المكاتب، وقد نقل الإجماع على ذلك ابن المنذر وابن قدامة على أنه ليس في مال المكاتب زكاة. قال وتجب على مبعض بقدر حريته، فلو كان نصفه حر ونصفه رقيق كم يزكي؟ نصف المال، باعتبار أن حريته نصف وفي الرق نصف، فيزكي مقدار الحرية فقط وهو النصف. والثاني الإسلام، فلا تجب على كافر أصلي أو مرتد، فلا قضيها إلى أسلم. والثالث ملك نصاب. طيب، الثاني الإسلام. قال من شروط الزكاة الإسلام، ويستدلون على شرط الإسلام أيضا بأدلة كثيرة، منها قوله جل وعلا خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. وفي الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال صدقة تؤخذ من أغنيائهم
فترد في فقرائهم. قالوا والخطاب هنا لمن؟ للمسلمين، فيخرج الكفار. والدليل الثالث الإجماع على أنه لا زكاة على الكافر الأصلي، وهذا الإجماع نقله ابن حزم وابن قدامة. والدليل الرابع أن الإسلام إذا لم يوجد في بعض الحول فإنه يسقط إيش؟ اشتراط الحول، صح ولا لا؟ وبالتالي فليس عليه زكاة. قال المصنف هنا فلا تجب على كافر أصلي، ذكرنا أن هذا بالإجماع. طيب والكافر المرتد عند الجمهور أن حكمه حكم الكافر الأصلي. قال فلا يقضيها إذا أسلم. لا يقضيها من المراد هنا؟ الكافر. هل المقصود الكافر المرتد ولا كلهم الأصلي والمرتد؟ أي عبارة المصنف يفهم منها أن المقصود كلاهما. وبعض الفقهاء قالوا لا، يقصد هنا الكافر المرتد دون الأصلي، وهذا ما يعني وضحه البهوتي في شرحه على الإقناع في الكشاف. قال لا يقضيها يعني الكافر المرتد. قالوا لأنها عبادة وهو ليس ممن تقبل منه، ولأن ملكه قد زال بردته، فهذا يمنع من إخراج الزكاة. نعم. أي نعم. وجوب الخطاب هذا لا إشكال في أنه واجب عليه وجوب الخطاب، لأن ذكرنا أكثر من مرة أن الكفار مخاطبون بفروع الشريعة، والله جل وعلا خاطبهم بها. قال ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين. فهم يخاطبون بها، ومعنى خطابهم بها أنهم يعاقبون عليها في الآخرة، يعاقبون على ماذا؟ على عدم إسلامهم أولا، وعلى عدم التزامهم بإخراج الزكاة وبالصلاة وبالصيام وبسائر أنواع العبادات. نعم. والثالث ملك نصاب ولو لصغير أو مجنون لعموم الأخبار وأقوال الصحابة رضي الله عنهم، فإن نقص عنه فلا زكاة إلا الركاز. نعم. قال الثالث هذا من شروط الزكاة، لا يزال الحديث في شروط الزكاة. ذكرنا شرط الحرية وشرط الإسلام. الشرط الثالث هو ملك النصاب، والنصاب يختلف باختلاف وعاء الزكاة، فنصاب بهيمة الأنعام مختلف عن نصاب الحبوب والثمار، ومختلف عن نصاب النقدين، ومختلف عن نصاب عروض التجارة، وبالتالي فهذه تسمى أوعية الزكاة. قال الثالث ملك نصاب ولو لصغير أو مجنون. هذا إشارة إلى الخلاف، هل الصغير والمجنون تجب الزكاة في أموالهم؟ نحن لا نقول تجب الزكاة عليهم، لكن نقول تجب الزكاة في أموالهم. من الذي يتولى إخراجها عنهم؟ الولي. نعم. لماذا؟ قالوا لأن الزكاة من جنس الأشياء التي تدفع، ومعلوم أن الصغير والمجنون لو أنهما أتلف إنسان، مجنون قتل شخص ولا صغير قتل شخص، هل نسقط حق هذا الشخص من الدية؟ لا، نقول تجب الدية لهذا المقتول ولو كان قاتله غير مكلف. فكذلك الزكاة تتعلق بالمال ولا تتعلق بالنفس. نعم. فقال والثالث ملك نصاب ولو لصغير أو مجنون لعموم الأخبار وأقوال الصحابة. وهذه الأخبار كثيرة جاءت عن ابن عباس وعن عبد الله وعن الحسن وعن عائشة وعن جابر، يعني آثار كثيرة متواترة عن الصحابة رضي الله عنهم. وقالوا الزكاة أيضا تتعلق بالمال وليست متعلقة بالبدن، وما دامت متعلقة بالمال فإن ننظر إلى المال، فإذا كان عند هذا الصغير أو المجنون مال يبلغ نصاب نوجب الزكاة عليه. طيب قالوا هنا يعترض عليه بحديث رفع القلم عن ثلاثة، ما المقصود؟ الإثم. قالوا المقصود رفع الإثم، وليس المقصود عدم إيجاب مثل هذه الزكاة عليهم. نعم. قال فإن نقص عنه فلا زكاة. هنا مسألة، هل النصاب في أوعية الزكاة تحديد ولا تقريب؟ هل النصاب في أوعية الزكاة اللي هي بهيمة الأنعام والخارج من الأرض والنقدين وعروض التجارة، هل هو تحديد ولا تقريب؟ يقولون هو تحديد في بهيمة الأنعام وفي الخارج من الأرض، وتقريب في الأثمان وعروض التجارة.
والمرداوي في الإنصاف قال لا، هو تقريب فيها كلها وليس تحديد. ما الذي ينبني على مسألة كونه تقريب أو تحديد؟ النقص اليسير هل هو مؤثر ولا غير مؤثر؟ ولذلك المصنف هنا قال فإن نقص عنه فلا زكاة. هذا مبني على أن معتمد المذهب أنه تحديد، وما دام تحديد فإذا نقص عنه فإنه ليس فيه زكاة. قال إلا الركاز. الركاز ما هو؟ أيوة، يسمونها المال المدفون الذي عليه علامة من علامات أهل الجاهلية، بأن يكون عليه علامة من علامات الكفر كالصليب، أو يكون عليه علامة أو اسم لملك من ملوك الكفار، هذا يسمى ركاز. وما هو الواجب في الركاز إذا وجده الإنسان؟ في الفقه وش يقولون فيه؟ يأخذ كم يأخذ منه؟ 4 أخماس، وخمسة يكون لمن؟ لله وللرسول، المصرف المذكور اللي هو مصرف الفيء، وما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى، هذا الخمس، و4 أخماس لواجده. الآن بموجب نظام الثروة المعدنية وكذا خلاص ما عاد يتاح لك الآن هذا. إذا وجدت شيء ركاز مدفون هذا تسلمه إلى الجهة المعنية، لذكر الشيخ قال بيت المال. لكن الفقهاء عندما يتكلمون عن مسألة الركاز قديما يقولون الركاز من وجده فله 4 أخماسه وخمسه يصرف مصرف الفيء. نعم. ولماذا قال الركاز لا نشترط فيه النصاب؟ لأنه ليس فيه تحديد الركاز، سواء كان قليلا أو كثيرا، إذا وجد فإنه يكون بالطريقة هذه في التعامل معه. تفضل. أي أي اللي يذكره مفهوم مخالف في العدد يسهل، فإذا كانت أقل من 200 درهم كان هذا تحديد أقرب منه. أي أحسن. احنا ذكرنا الآن 3 روايات أو 3 أقوال في المذهب. معتمد المذهب أنه تحديد فيها كلها، والقول الثاني التفريق بين بهيمة الأنعام والحبوب والثمار، فقالوا هذا فيها تحديد وفي غيرهما تقريب. والقول الثالث الذي اختاره المرداوي في الإنصاف أنه تقريب فيها كلها. طيب، بالنسبة للقول الأول أنه تحديد واضح، يستدلون بمثل هذا أنها جاءت، اللي ذكر الشيخ الآن، الأحاديث جاءت بالتحديد، ليس فيما دون 5 أوسق صدقة. في الرقة اللي هي الفضة إذا بلغت 200 درهم ربع العشر، وفي الذهب إذا بلغ 20 مثقالا ربع العشر. لكن يقولون أن مثل الذهب والفضة إذا قدرناها بالتقديرات المعاصرة ممكن يصير في تفاوت يسير. فالآن لو أن إنسان عنده ذهب، الذهب ما يخرج الزكاة من عينه، يجوز أن يخرج من عينه، لكن لو أراد أن يخرج بالقيمة فإنه يقدره بالقيمة، صح ولا لا؟ 20 دينار كم تساوي؟ تساوي 20 مثقال. والمثقال كم جرام؟ المثقال الواحد كم جرام؟ 4 وربع. فتضرب أنت 20 اللي هي نصاب الذهب في 4 وربع، يطلع معك الناتج 85 جرام. 85 جرام كم مقدار الجرام بسعر السوق اليوم؟ حوالي 280 أو 270 ريال الذهب الصافي. وبالتالي لو ضربت 270 ريال في 85 جرام يطلع معك تقريبا حوالي 20,000 ولا حول. واضح؟ وبالتالي فلا تجب الزكاة عليك إلا إذا كان المال الذي عندك وصل إلى 20,000 أو قريبا منه باعتبار نصاب الذهب. إذا جئت إلى نصاب الفضة، لكن لماذا هم قالوا تقريب؟ لأن هذه العملية الحسابية تقريبية وليست تحديدية، هي تحديد في الذهب عين، لكن إذا جئت تخرج من غيره صارت إيش؟ تقريبية. الفضة نصابها كم؟ 200 درهم، والدرهم كم مقداره؟ الدرهم الواحد 2.97. تضرب 200 في 2.97 يصير معك الناتج 595. ثم تنظر كم مقدار الجرام من الفضة سعره بالسوق، 2 ريالين ونصف ولا قريب منها. طيب، إذا ضربنا هذا المبلغ اللي هو 595 في ريالين ونصف، يطلع معنا، قدرها الشيخ سعد الخثلان في رمضان، 1485. فتجد التفاوت الكثير هنا. فهذه العملية الحسابية تحتاج جهد وتحتاج إلى شيء من التقريب وليست على الضبط والتحديد، فهذا هو مأخذ من ذهبوا إلى ذلك. وإليك
والرابع استقراره، أي تمام الملك في الجملة، فلا زكاة في دين الكتابة لعدم استقراره لأنه يملك تعجيز نفسه. قالوا تمام الملك ما معناه؟ قالوا هو ما كان بيده ولم يتعلق به حق لغيره يتصرف فيه على حسب اختياره وفوائده حاصلة له. هذا تعريف فقهاء الحنابلة لتمام الملك: ما كان بيده يعني هو مالكه ولم يتعلق به حق لغيره يتصرف فيه على حسب اختياره، يعني متى شاء أن يتصرف فيه تصرف، وفوائده حاصلة له، لو كان سينمو نماء متصلا أو منفصلا فهو له. هذا معنى الاستقرار. قال والرابع استقراره، أي تمام الملك في الجملة. لماذا قال في الجملة؟ لأنه يوجد أموال أيوة ليس لها مالك. أيوة، يوجد من الأموال ما لا يتحقق فيه الشرط هذا كامل التحقق، ولذلك عند الفقهاء يتعاملون بهذه المصطلح في الجملة وبالجملة. وإذا قالوا في الجملة يعني في غالب الصور، وقد يستثنى بعض الصور. وإذا قالوا بالجملة فالغالب أنه لا استثناء. إذا قالوا بالجملة فهناك فرق إذا قالوا في الجملة وبالجملة. قال فلا زكاة في دين الكتابة. ذكرنا قبل قليل دين الكتابة أنه لا زكاة فيه. المقصود لا زكاة في دين الكتابة على السيد ولا على العبد؟ على العبد. السيد ممكن إذا كان الدين له خلاف مليء غير مليء وكذا. طيب العبد عليه زكاة؟ قبل شوي قلنا ما عليه زكاة. فلا زكاة عليه. لا زكاة في دين الكتابة حتى على السيد. المقصود هنا على السيد وليس على العبد. لماذا؟ لأن الآن المال هذا الذي يعطيك العبد هو يعتبر كأنه في ملكك، صح ولا لا؟ والعبد يملك تعجيز نفسه لكنه ما استقر، وبالتالي فيعتبر من جملة الديون. وسيأتي بعد قليل أن فقهاء الحنابلة يقولون الدين الذي لك عند غيرك سواء كان هذا الغير مليء ولا غير مليء تجب فيه الزكاة. هذا هو مذهب الحنابلة. مقدمة الزكاة تحتاج شوية تنبه فيها بعض طيب. قال فلا زكاة في دين الكتابة لأنه لعدم استقراره لأنه يملك تعجيز نفسه. وذكروا أمثلة أخرى، قالوا ومثالها حصة المضاربة قبل القسمة. أنا والشيخ طلال اشتركنا في مضاربة ولم نقسم المال، فقبل القسمة هذا المال ليس فيه ملك تام مستقر، وبالتالي لا زكاة فيه. الشيخ ابن عثيمين في الشرح الممتع قال ومثلوا عليه بالأجرة، أجرة المنزل أو أجرة السيارة قبل تمام المدة. فمثلا يقول أنت استأجرت هذا المنزل لمدة سنة، واضح، وأنا أجرت الشيخ طلال هذا المنزل بكم؟ ب20,000 مدة سنة. 20,000 هذه اللي عند طلال كأنها من جملة أموالي، صح ولا لا؟ فهي تعتبر دين. ولذلك الفقهاء عندهم مصطلح الدين ما يقتصر على القرض، يدخلون في الدين ثمن المبيع والأجرة في عقد الإجارة وما يتعلق بالرهن وكل شيء للإنسان عند الآخرين يسمونه دين. فالآن يقولون الشيخ ابن عثيمين يقول ومثلوا له، كان الشيخ يعني ما هو مرتضي المثال تماما، فقالوا مثلوا له بهذا المثال اللي هو الأجرة قبل تمام الحول. الآن لو أنا أجرت الشيخ طلال منزل لمدة سنة، متى تثبت الأجرة وأصبح أستحق أن أطالب الشيخ طلال وأخذ المبلغ كاملا؟ إذا تمت المدة، لأن أثناء المدة مدة السنة احتمال يعرض طارئ من الطوارئ التي تؤثر على الأجرة، ينهدم المنزل فتنتهي الإجارة، يحصل فيه عيب ظاهر في المنزل فيصبح هناك انهاء لعقد الإجارة، لأن هناك أمور تنتهي بها أو ينتهي بها عقد الإجارة. أيضا مثل بعض الفقهاء لهذه المسألة اللي هي عدم استقرار، قالوا بمال الأوقاف، المال الموقوف. لماذا؟ لأن الدين هنا غير مستقر ولا مالك له محدد. ومثل له بعضهم بصناديق العائلية، الصناديق العائلية التي تكون عند بعض العائلات يجمعون فيها ويصرفون منها لما قد يرد على هذه العائلة من
أمور عارضة مثل حادث سيارة ولا مثل بعض هذه الأمور. لكن إذا كانت هذه الصناديق يجمعونها ثم يقتسمونها، ولا في أي وقت أرادوا يقتسمونها، يقولون لا، الآن ملكهم عليها تام. المقصود أنها خرجت من ملكهم إذا لم تعد إليهم، وإنما كانت تصرف في مصارف محددة. فهذه أمثلة لعدم الاستقرار. طيب، الخامس مضي الحول، لقول عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم: لا زكاة في مال حتى يحول عليه الحول. وهذا الحديث رواه ابن ماجه واختلف في سنده، فمنهم من ضعفه، يعني أنه مرفوع إلى النبي صلى الله عليه وسلم. بعضهم قال أنه ليس مرفوعا، لكنه صح موقوفا عن ابن عمر عند مالك رحمه الله وعند البيهقي بسند صحيح ثابت عن ابن عمر رضي الله عنهما. والإجماع يدل على هذا الشرط اللي هو مضي الحول. وذكر تعليلا قال: رفقا بالمالك ليتكامل النماء فيواسي منه ويعفى فيه عن نصف يوم. ويعفى فيه عن نصف يوم، المقصود في طرف الحول ولا في وسطه؟ في طرفه. ولذلك قيده في الإنصاف بهذا، قال: إذا كان في طرف الحول. إيش معنى في طرف الحول؟ يعني الآن أنا عندي يوم من السنة معتاد أخرج فيه الزكاة، وسيأتي بعد قليل أن فقهاء الحنابلة لا يرون هذه الجزئية، يقولون لا، ما في يوم في السنة تحسب فيه زكاتك، كل مال بحسبه. لكن نحن نأخذ بالفتوى التي يفتي بها العلماء بأن الإنسان يحدد يوم في السنة ويخرج الزكاة منه. فلو كان حدد مثلا اليوم الأول من رمضان، وجاء مع دخول شهر رمضان قبل أن يدخل اليوم الأول أخرج الزكاة، فعند الفقهاء أنه يعفى عن نصف اليوم الذي في الطرف. لكن لو كان هذا في أثناء الحول فما الحكم؟ لو كان انقطاع النصاب في أثناء الحول، أيوة، يستأنف حول جديد، ينقطع الحول ويستأنف حولا جديدا. مثاله إنسان مثلا ابتدأ حوله في 1 رمضان، صار عنده 2000 ريال، 2000 ريال باعتبار نصاب الفضة فيها زكاة نصاب، واستقرت معه 2000 ريال. إذا لما جاء مثلا رجب اللي هو قبل رمضان بشهرين نقصت 2000، اشترى ب1000، تصرف في 1000 منها، بقي معه 1000، قالوا انقطع الحول الآن. فيبدأ. طيب، لو أنه استفاد مالا جديدا، افترض أن الحول هذا اللي هو 1000 استفاد مال جديد. كيف مال جديد؟ مثل قبل في الجامعة ونزلت له مكافأة وصار عنده 1000 مع 1000، قالوا ما نحسب هذا مع هذا. أيوة، إذا صار نصاب له حول مستقل. طبعا هذا هو مذهب الحنابلة، سنذكره بعد قليل. طيب، اشتراط مضي الحول. اشتراط مضي الحول فيه استثناءات، ليس كل أنصبة وأوعية الزكاة يشترط فيها مضي الحول. قال: في غير المعشر، والمعشر هو الحبوب والثمار، لقوله تعالى: وآتوا حقه يوم حصاده. وللإجماع، الإجماع أيضا يدل على ذلك. وقالوا لأن الحبوب والثمار نماؤها قد تكامل فلا يحتاج معها لانتظار الحول. إذن هذا الاستثناء الأول اللي هو الحبوب والثمار، هذه لا يشترط فيها إيش؟ مضي الحول. فمثلا لو أن إنسان عنده مزرعة يزرعها بر ولا شعير، فإذا حصد البر والشعير مباشرة يخرج زكاته ولا ينتظر به حولا. وهذا بالنسبة للحبوب. طيب، ما هي الثمار التي تجب فيها الزكاة؟ لأنه قال الحبوب والثمار. الحبوب عرفناها: قمح، شعير، ذرة، مثلا يسمون هذا اللي في تهامة دخن، هذه حبوب. طيب، الثمار، أيوه، التمر من الثمار، أحسنت. غير التمر الزبيب وأنواع أخرى يذكرونها. لكن الفواكه هذه لا تجب فيها الزكاة، وسيأتي باب مستقل في باب زكاة الزروع والثمار يبين فيه ما المقصود بالثمار، لأنهم يجعلون في الثمار مثل الباقلاء والفاصوليا ونحوها، هذه يجعلونها في الثمار. قال: وكذا المعدن والركاز والعسل قياسا عليهما. يقول قبل قليل بالنسبة للحبوب والثمار لا يشترط فيها مضي الحول. أيضا نلحق بالحبوب والثمار المعدن، والمعدن من غير الذهب والفضة المقصود، لأنه إذا كان من الذهب والفضة فهو ملحق بإيش؟ بالأثمان.
لكن المقصود بالمعدن من غير الذهب والفضة، مثال معدن من غير الذهب والفضة: حديد، نحاس، زنك، هذه المقصود بالمعادن. والركاز ذكرناه قبل قليل، والعسل من مذهب الحنابلة إيجاب الزكاة في العسل هم مفرداتهم، والجمهور على عدم إيجاب الزكاة في العسل، ويأتي إن شاء الله. طيب، قال: فإن استفاد مالا بإرث أو هبة ونحوهما فلا زكاة فيه حتى يحول عليه الحول. هذه المسألة التي ذكرتها قبل قليل: ما الذي يدخل معك في النصاب وفي الحول، وما الذي لا يدخل؟ طبعا يقسمون إلى 3 أقسام. القسم الأول: إذا كان المال المستفاد من غير جنس ما معك. كيف؟ يعني مثلا عندك 40 رأس من الغنم، 40 رأس من الغنم حال عليها الحول، 40 فيها زكاة، هذا هو نصاب الغنم، فيها شاة واحدة. طيب، لو أنك في أثناء الحول جاك واحد وأهداك 5 من الإبل، 5 من الإبل هذا نصاب، صح ولا لا؟ طيب، هل يمكن أن تجمع نصاب الإبل مع الغنم؟ بالإجماع لا. هذا المستفاد الأول، إذا كان من غير جنسه فلا يضم إليه، وهذا مسألة مجمع عليها. طيب، المسألة الثانية: إذا كان من جنسه ولكنه مستفاد من غير ذات الذي معك، من جنسه لكنه مستفاد من غير ذاته. كيف؟ عندك 40 رأس من الغنم، في أثناء الحول توفي والد صاحب الغنم هذه، وصار هو بعد 6 أشهر توفي والده، فاستفاد من والده بالإرث كم؟ 40 رأس أخرى. فعند فقهاء الحنابلة 40 رأس الأولى هذه حولها مستقل، 40 الثانية لما استفادها يبدأ بها حول جديد، ما يضم 40 لل40. لماذا؟ لأن هذا استفيد من غير ذات اللي معك. القسم الثالث: إذا كان مستفادا من ذات الذي معك، يعني مثلا عندك أنت 40 شاة من 1 رمضان، ولما جاء مثلا في نهاية السنة وجد أن هذه الشياه قد ولدت ونتجت من 2 صار عندك 120 أو 125، فهذه تضم إلى أصلها. لماذا؟ لأنها ناتجة من ذات الذي معك. واضح شو المقصود هنا؟ لا، تحسب عند الإخراج على 125. أي نعم. يقول: فإن استفاد مالا بإرث أو هبة ونحوهما فلا زكاة فيه حتى يحول عليه الحول. ولذلك عند الفقهاء هنا مسألة صعبة شوي. الآن الرواتب عندنا مثلا كل شهر ينزل راتب، عندهم في المذهب كل راتب له حول، ما تضم هذا لذا ولا ذا لذا. الذي يفتي به العلماء لجنة دائمة للإفتاء والشيخ ابن باز وابن عثيمين وغالب الفقهاء المعاصرين لا، يقولون حدد يوم في السنة ثم انظر قدر الأموال التي عندك إذا جاء من العام القادم. فمثلا كما قلنا، مثلا قلت في 1 رمضان بدأ توظفت وصار الراتب ينزل لك مثلا في 1 رمضان ونزل لك 5000، هذه نصاب. افترضنا أن خلال السنة تزوجت وشريت سيارة ونقصت وزادت، لما جاء 1 رمضان من العام القادم وجد أن المبلغ اللي عندك 2000 ريال، فيها ولا ما فيها زكاة؟ فيها زكاة، تتعامل معها على أنها 2000 ريال بغض النظر عن نقصها في الحول أو لم ينقص، لأن 5000 هذه قد يكون جاء فترة من الوقت ما عاد عندك ولا ريال ولا معك 100. فهذا الذي يفتي به العلماء المعاصرون، يقولون هذا هو أيسر للناس وأضبط. أما مسألة فقهاء، وهذه المسألة الحقيقة ليس عليها الجمهور على أن كل مال جديد تستفيده تبدأ بحول جديد. فمثلا عندك 5000 أخذتها راتب من شهر رمضان لها حول، 5000 في شهر شوال حولها آخر، 5000، وتتعامل مع كل، يبغى لك دفتر تسجل وتشوف كم نقص كم زاد. فلذلك قالوا هذه المسألة شاقة على الناس، فتركوا هذا القول وذهبوا إلى قول أبي حنيفة رحمه الله، وهو قول في المذهب ويختاره جمع من الفقهاء. اختيار ايش معنى؟ اي لو أتى شخص حط اليوم في آخر الشهر كان على غالب في آخر الشهر لا يكون اي هنا نجا بالنصاب ولا النصاب لا في أي سنة من السنوات. تقصد على مذهب الحنابلة؟ لا أقصد لو مثلا اختار يوم من السنة
أيوة. وجعل هذا اليوم في آخر الشهر. أي. اليوم قصدك أن الفلوس راحت من عنده. أيوة شبه ضامن من المال لم يأتي. أي طبعا هذه مسألة، إذا كان يفعل هذا تحيلا لإسقاط الزكاة فهذه الحيلة ما تنفعه ويوجبون الزكاة عليه. وسيأتي بعد قليل، ما أدري يمكن اليوم نمر بها ولا في الدروس القادمة، أن التحيل لإسقاط الزكاة محرم، ويقولون يعامل بنقيض قصده. نعم تفضل. كان نصاب الذهب يا شيخ مثلا قدر اني انا بديت نصاب الذهب من هذا اليوم. إيه. وجيت ابغى اخرج مال، هل اخرج على اليوم اللي بدات فيه النصاب ولا اذا ارتفع سعر الذهب وما تغير الذهب نفسه؟ إيه قصدك مثلا في 1 رمضان كان سعر الجرام 200 ومن العام القادم صار سعره 280، تتعامل معه على ضوء إيش؟ على ضوء الإخراج، يعني وقت إخراج الزكاة تتعامل معه في ذلك الوقت. أي تفضل. أي أي أظن هذه ينطبق عليها مسألة انقطاع الحول. أي لو انقطع الحول في الشهر 11 مثلا، في آخر أي الشهر قبل نزول راتب الجديد، هنا انقطع الحول في الشهر 11. إيه طبعا إذا انقطع الحول من دون قصد منه بدون تحيل، أنا فهمت أن قصد التحيل، لكن إذا كان بدون تحيل لا، ما خلاص انقطع حوله. فمثلا زي ما ذكر الشيخ، شخص عنده حوله بدأ من رمضان وفي شهر شوال تزوج وراحت الفلوس كلها في الزواج، خلاص ما عاد عنده فلوس، فنقول انقطع الحول، لكنه انقطع لمسوغ وليس تحيلا لإسقاط الزكاة. طيب قال إلا نتاج السائمة وربح التجارة، ولو لم يبلغ النتاج أو الربح نصابا فإن حولهما حول أصلهما فيجب ضمهما إلى ما عنده إن كان نصابا. هذا الذي ذكرته قبل قليل أنه مال مستفاد من ذات ما عندك، هو قبل قليل ذكر أن الحول شرط، صح ولا لا؟ استثنينا ماذا؟ الحبوب والثمار وما ألحق بهما، المعدن والركاز والعسل. طيب الاستثناء الثاني اللي ذكره الآن نتاج السائمة وربح التجارة. نتاج السائمة ذكرت لكم قبل قليل، إنسان عنده مثلا 80 رأس من الغنم في بداية الحول، ثم توالدت هذه 80 وأصبحت في نهاية الحول 240، فنقول الآن تزكي باعتبار 240 وليس باعتبار 80، لأن هذا النتاج من ذات الذي عندك، فهذا يضم إلى أصله. طيب وربح التجارة مثله، بدأت مثلا تجارتك ب2000 ريال ثم زاد عملك، ولما صار الحول صار الذي عندك لكنه من ناتج هذا المال كم؟ 5000، فإذا تخرج الزكاة باعتبار كم؟ 5000 وليس باعتبار 2000 التي هي أصل مالك. لكن هذا المال نتج من إيش؟ من ذات المال الذي تاجرت به. لو أنك استفدت مال جديد هذا قلنا لا، تبدأ به حول جديد على رأي المذهب. قال إن كان نصابا لقول عمر رضي الله عنه اعتد عليهم بالسخلة ولا تأخذها منهم، رواه مالك. ولقول علي رضي الله عنه عد عليهم الصغار والكبار. قالوا في الشرح الكبير، ابن قدامة الشارح يقول في الشرح الكبير لا يعرف لهما مخالف، يعني لا يعرف لعمر ولا لعلي مخالف، فيعتبرون هذا من قبيل الإجماع. يقول فلو ماتت واحدة من الأمات فنتجت سخلة انقطع، بخلاف ما لو نتجت ثم ماتت. أولا قال فلو ماتت واحدة من الأمات، يقولون هذا في جانب اللغة، إذا كان في غير العاقل يقال الأمات وفي العاقل يقال الأمهات، وهذه مسألة لغوية فيها نقاش، لكن هو عبر بهذا لهذا الأمر. يقول الآن عندك 40 رأس من الغنم، ثم بعد مثلا شهرين، بعد 4 أشهر توفيت واحدة من هذه الأغنام على ولادة، ولكنها توفيت قبل إخراج الجنين، ينقطع الحول. طيب لو كان العكس، خرج الجنين ثم ماتت، لا ينقطع، لأن سنضم هذا النتاج لأصله. واضح ايش معنى المسألة هذه؟ فلو ماتت واحدة من الأمات فنتجت سخلة انقطع، بخلاف ما لو نتجت ثم ماتت. وإلا يكن الأصل نصابا فحول الجميع من كماله نصابا. يعني لو كان عندك بداية الحول 20 شاة فقط، ثم هذه 20 توالدت، ولما جاء بعد 8 أشهر وجاء
بعدها اللي هو وقت إخراج الزكاة صارت 20 معها نتاج 20 أخرى بلغت 40. فمتى نبدأ الحول؟ من بلوغها 40. قد يكون بعد 8 أشهر، قد يكون بعد سنة، قد يكون بعد أكثر أو أقل. وكذلك لو ملك 18 مثقالا وربحت شيئا فشيئا فحولها منذ بلغت 20 اللي هو قدر النصاب. هذا هو بالنسبة لهذه المسألة. تفضل. ولا يبني الوارث على حول الموروث، ويضم المستفاد إلى نصاب بيده من جنسه أو في حكمه، ويزكي كل واحد إذا تم حوله. نعم، قال ولا يبني الوارث على حول الموروث. هذا بناء على مسألتهم اللي هي أنه إذا استفاد مالا جديدا. الآن شخص مات والده واستفاد من والده أموالا، قد يكون نقود، قد تكون إبل، قد تكون غنم. لو كان عنده من جنس هذا المال، عنده مثلا 100 من الغنم واستفاد من والده 100، فنقول بالنسبة لل100 التي عندك تمشي بها على حولها، وال100 التي استفدت من الوالد تبتدئ بها حولا جديدا. هذا معنى عبارة المصنف ولا يبني الوارث على حول الموروث. وما ذكرت لكم قبل قليل اللي هو التقسيم الثلاثي يضبط لك هذه المسائل، اللي هو إن كان المستفاد من غير الجنس فلا يضم قولا واحدا، إن كان المستفاد من الجنس لكن من غير ذات المال فهذا لا يضم على المذهب، والقول الثاني أنه يضم، وإن كان المستفاد من ذات المال فهو يضم إلى المذهب في قول جمهور الفقهاء. واضح التقسيم هذا؟ نعم. قال ويضم المستفاد إلى نصاب بيده من جنسه أو في حكمه، ويزكي كل واحد إذا تم حوله. أيوة، هذه بالنسبة، لاحظ أنه قال يضم إذا كان من جنسه، لكنه بالنسبة للحول كل واحد له حول مستقل، تجمع في النصاب وتفترق في الحول. وتفترق في الحول. أحسنت، تجتمع في النصاب وتفترق في الحول. نعم، تفضل. ومن كان له دين أو حق من مغصوب أو مسروق أو موروث مجهول ونحو من صداق وغيره كثمن مبيع وقرض على مليء البادر أو غيره أدى زكاته إذا قرضه لما مضى. روي عن علي رضي الله عنه لأنه يقدر على قبضه والانتفاع به، قصد ببقائه عليه الفرار من الزكاة أو لا، ولو قبض دون نصاب زكاه، وكذا لو كان بيده دون نصاب وباقيه دين أو غصب أو ضال، والحوالة به أو الإبراء كالقبض. يقول ومن كان له دين أو حق. هذه مسألة سيتكلم الآن عن مسألتين متتاليتين. المسألة الأولى اللي يتكلم عنها الآن مسألة الديون التي لك عند الآخرين. فالمذهب يقولون الدين الذي لك عند الآخرين يضم إلى أو يحسب مع أموالك، سواء كان هذا الدين على ملي أو غير ملي. طيب، الدين الذي علي يقولون بالنسبة إذا كنت أنت مديون، اللي هي المسألة الثانية، يخصم من النصاب. واضح؟ فهم يقولون بالنسبة للدائن، الدائن غالبا يرون أنه غني، وما دام أن الدائن غني لأنه أقرض الناس فالغالب أنه غني، فالأموال التي له عند الناس تحسب من ضمن إيش؟ من ضمن النصاب، سواء كان هذا الدين قرضا أو ثمن مبيع أو أجرة إجارة أو ما يتعلق برهن أو حوالة أو غيرها من المسائل. قال ومن كان له دين أو حق من مغصوب أو مسروق أو موروث مجهول ونحوه. طبعا قال الدين واضح، أو حق من مغصوب. المال المغصوب يعني عندك مال ثم جاء واحد وغصبه، هذا المال يقولون مع أنه مغصوب منك تحسبه معك في أموالك. واضح ايش المقصود بالمغصوب؟ طيب، أو المسروق نفسه، عندك مثلا سبيكة ذهب وعندك مجموعة من سبيكات الذهب، جاء شخص وسرق سبيكة من هذه السبائك، فقالوا إذا جيت للزكاة فتحسب السبيكة المسروقة ضمن النصاب. أو موروث مجهول،
أو موروث مجهول، قالوا سواء جهل موت المورث أو جهل كون عنده مال، سواء جهل موت المورث أو جهل كون عند هذا المورث مالا، فالأمر سيان. قال من صداق وغيره. من صداق يعني أن الصداق يدخل في جملة الديون والحقوق، كثمن مبيع وقرض على مليء باذل أو غيره. من هو غير المليء الباذل؟ المليء الباذل من الذي غيره؟ لأن قال مليء باذل أو غيره، اللي هو المماطل والمعسر والجاحد، هذا في غيره، مماطل أو معسر أو جاحد. يقول أدى زكاته إذا قبضه لما مضى. أو جاحد، جاحد يعني أخذ منك مال ثم جحد، قال لا ما قرضتني، ما شريت منك، ما استأجرت منك، هذا هو الجاحد. قال روي عن علي لأنه يقدر على قبضه والانتفاع به، قصد ببقائه عليه الفرار من الزكاة أو لا. هذا معتمد المذهب في هذه المسألة، أن الديون التي للإنسان على الآخرين سواء كانت نتاج قرض أو ثمن مبيع أو أجرة أو صداقا أو حقوقا أو حتى كان المال مسروق أو مجحود أو مغصوب، هذه كلها تضم إلى أموالك وتحسب ضمن زكاتك. ها؟ عبارة لأنه لا يقدر على قبض. لا يقدر. المسروق كيف يقدر؟ هم يقولون الآن ليش احنا أوجبنا عليك الزكاة؟ لأن هذه الأموال غالب أنك تقدر تجيبها، هذه وجهة نظرهم. إذا لم تقدر المجيء بها مثلا عن طريق مثلا الشخص تستطيع أن تستعدي عليه، يسمونه تستعدي عليه، يعني تشتكي وتأتي تتحصل على أموالك، هذه وجهة نظرهم. لأن الشيخ ما يؤدي الزكاة إلا إذا قبض. إذا قبضها نعم. فلا يقدر على قبض والانتفاع به قبل ذلك. لا، أما هذه فيقدر قولا واحدا. ليش؟ لأنهم يقولون أن الأموال هذه التي هي مجحودة أو مسروقة أو مغصوبة أو ديون، الأصل أنها أموال لك تستطيع أخذها وطلبها إن جاءت بيسر وسهولة، وإلا تقدمت بشكوى وحصلتها، وبالتالي فهي في مظنة القدرة. هذه وجهة نظر المذهب في ذلك. طيب هناك قول آخر وهو رواية عن الإمام أحمد. تفضل. لو كان للإنسان حق على فلان مسروق أو مغصوب وقامت دعوة ولم تكن لديه بينة فرفضت الدعوة، انتهى الحق الدنيا بأنه لا يوجد لك عليها، هل يحسب الزكاة ولا ما يحسب؟ هل يحسب النصاب؟ عند المذهب نعم، لأنهم يقولون عندنا الآن اللي يسمونه الديانة والحكم، فإذا صار الحكم ليس لك فيبقى مسألة الديانة، والديانة أنك أنت تعرف في نفسك أنك أقرضت هذا الإنسان فتحسبه ضمن أموالك. يا شيخ أقصد أن العلة الذي ذكروها أنه يقدر على قبضه انتفت، لأنه لا يستطيع بكل حال أن يقدر على قبضه. أيوة فهمت منك. هم يقولون يقدر على قبضه، هذا في الأعم الأغلب، قد تأتي صور استثنائية. إذا لم يقدر على قبضه فقد لا يكون زي ما ذكر الشيخ يقدر على قبضه حكما، يجي القضاء يقول لا يمينه حلفه، لكن عندهم مسألة الديانة، تبقى مسألة الديانة. إذا إيش؟ إذا قبضه ولا ما قبضه؟ ما فهمت. تمام، سيخرج زكاته على المذهب. أيوة أيوة عندهم نعم، يبدأ حول جديد، ما دام لا زال مسروق يبدأ حول جديد. أول ما يقبض يزكي عن حولين مثلا، حتى 15 يزكي لما مضى. ولذلك الرواية الثانية عن الإمام أحمد أنه يفرق بين المليء الباذل وغيره، فإذا كان الدين الذي لك على مليء باذل فنعم تحسبه ضمن أموالك وتزكيه إذا قبضته. وأما إن كان هذا المال الذي لك على غير مليء باذل، اللي هو الجاحد والمعسر والمماطل والسارق وغيرهم، فهذا كله لا يزكى. الرواية الثالثة
عن الإمام أحمد نفس الأولى، لكن بدل أنه يزكيه لما مضى يزكيه لسنة واحدة، يزكيه لسنة واحدة فقط. وهذا هو قول الإمام مالك وهو رواية عن الإمام أحمد رحمه الله. فهذه الكلام في هذه المسألة. قال ولو قبض دون نصاب زكاه ولو قبض دون نصاب زكاه، يعني لو أن المال الذي عندك أنت أقرضت شخص 10,000 وجاء طلبته فأعطاك 1000، فلو جئت أنت قالوا لا تتعامل مع 1000، أنت تعامل مع 1000 على أن هناك 9000 ثانية، فتزكي 1000 الآن وتحسبه من الزكاة، وال9000 إذا قبضتها تزكيها. واضح؟ هذا معنى ولو قبض دون نصاب زكاه. وكذا لو كان بيده دون نصاب وباقيه دين أو غصب أو ضال، وهذه ذكرناها قبل قليل. والحوالة به أو الإبراء كالقبض، يقولون لو أنك مثلا، خلينا نأخذ مسألة الإبراء، لك دين عند إنسان 5000 ثم في السنة الأولى لم يسدد، وفي السنة الثانية لم يسدد، وفي السنة الثالثة لم يسدد، ثم أنت عجزت قلت خلاص أنا أسقطت عنك هذا الدين. طيب الآن أنا صاحب 5000 أزكي قالوا الإبراء هذا كأنك قبضته، فأزكي كم؟ 3 سنوات، ثم هو يبدأ من بعد الإبراء، يبدأ حول جديد. تزكي 3000 أي و2000 لا، أزكي 5000 للسنة الأولى والثانية والثالثة، ثم الإبراء ينظر إن كان هذا المال عنده يبدأ به حول جديد، فيعتبر المال انتقل له بالإبراء. تفضل جاء. أيوة، والحوالة هذا معنى الإبراء. طيب والحوالة مثله، يعني أنا مثلا الآن الشيخ عبد الله أقرضت 5000 والشيخ عبد الله مقرض الشيخ إبراهيم 5000، لأن المذهب يشترطون أن تكون الحوالة متفقة حتى تحيل، لابد أن تكون متفقة في المال، بمعنى مثلا 5000 ريال، وفي المبلغ 5000. فالسنة الأولى طلبته فما أعطاني، والسنة الثانية والثالثة، ثم لما جاء السنة الثالثة قال أقول لك أنا بحولك على إبراهيم، فالآن قد ثبت في ذمتي كم سنة؟ 3 سنوات، فأخرج زكاتها ثم أتحول على إبراهيم وطالب. فهذه هي مسألة الحوالة. والحوالة به أو الإبراء كالقبض. طيب يا شيخ، لو كانت علي زكاة وانحرقت أموالي قبل ما أزكيها، فهل يكسب علي ولا؟ أيوة، هذه مسألة تتعلق بمسألة ما يمدينا اليوم نجي عليها، اللي هي مسألة هل الزكاة متعلقة بعين المال أو بالذمة، وهي مسألة يعني برضه لو دخلنا في هذا اليوم صدعنا خلاص، فإحنا بس نكمل هذه ونتكلم عنها إن شاء الله في المحاضرة القادمة، لأن تلف المال متعلق بهذه المسألة، هل هي متعلقة بعين المال أو بالذمة. وحتى يعني ما يفوتنا الكلام فيها نشير إليها إشارة سريعة. المذهب عنده 3 روايات، الرواية الأولى أو القول الأول أنها متعلقة بعين المال، والقول الثاني أنها متعلقة بالذمة، والقول الثالث اللي اختاره هنا متعلقة بعين المال ولها تعلق بالذمة. إيش يترتب عليها؟ يترتب عليها مثل مسألة التلف اللي ذكرناها. إذا قلنا أنها متعلقة بعين المال، عندي 40 رأس من الغنم، واضح؟ السنة الأولى ما زكيتها، والسنة الثانية ما زكيت، والسنة الثالثة ما زكيت، إما تساهل أو نسيان أو شيء من هذا القبيل. لما جاء السنة الثالثة تذكرت أني ما زكيت لكم؟ ل3 سنوات. الذين قالوا في عين المال قالوا يجب عليك شاة واحدة اللي هي السنة الأولى، لأنك ستخرج من 40 شاة، والسنة الثانية نقصت ما عاد صارت 40 فما فيها زكاة، والثالثة نقصت فما عاد صار فيها زكاة. واضح؟ الذين قالوا في الذمة ما هي في عين المال قالوا يجب عليك كم؟ 3 شيء، لأن ما نوجب عليك أن تخرجها من عين المال هذا من 40، يمكن تشتري واحدة وتخرجها هذه، ويترتب عليها التلف نفسه. تفضل. ولا زكاة في مال من عليه دين ينقص النصاب، فالدين وإن لم يكن من جنس المال مانع من وجوب الزكاة في قدره، ولو كان المال المزكى ظاهرا كالمواشي والحبوب والثمار. وكفارة كدين، وكذا نذر مطلق وزكاة ودين حج وغيره، لأنه يجب قضاؤه أشبه دين الآدمي، ولقوله صلى الله عليه
برئ ابتدأ حوله. يقول: ولا زكاة في مال من عليه دين ينقص النصاب. نحن ذكرنا قبل قليل مسألة الدائن. أنا بالنسبة أنا اللي دين، أنا اللي أقرض الشيخ طلال، الشيخ عبد الله، فبالنسبة لهذه القروض والأموال سواء كانت قرضا أو ثمن مبيع أو غيرها ما ذكرنا، هذه تحسب ضمن الأموال وأخرج الزكاة فيها. طيب بالنسبة للمدين في صورة المسألة اللي قبل قليل، الشيخ عبد الله اقترض مني 5000، ولما جاء وعنده 5000 أخرى، فنقول بدأ حوله من 1 رمضان. لما جاء 1 رمضان من السنة القادمة عنده 10,000، 5000 دين لي و5000 حال عليه الحول، كم يزكي؟ 5000. يزكي هو 5000 ونسقط عنه 5000 اللي هي دين. ولا زكاة في مال من عليه دين ينقص النصاب، فالدين وإن لم يكن من جنس المال مانع من وجوب الزكاة في قدره. كيف وإن لم يكن من جنس المال؟ قالوا مثال شخص عنده 50 رأس من الغنم وعليه دين 10,000، عنده كم؟ 50 رأس والدين اللي عليه 10,000، وحال الحول على 50 رأس هذه. ثم لما جاء رأس الحول ننظر كم قيمة الرأس الواحد. لو قلنا 1000، في 50,000 كم قيمتها؟ في 50 رأس كنا 50,000، والدين اللي عليه كم؟ 10. نسقط 10 ونقول تزكي كم؟ نسقط 10 رؤوس من الغنم وتزكي كم؟ 40 رأس من الغنم. هذا معنى قول المصنف: وإن لم يكن من جنس المال مانع من وجوب الزكاة في قدره، ولو كان المال المزكى ظاهرا كالمواشي والحبوب والثمار. الأموال يقسمونها إلى قسمين: أموال ظاهرة وأموال باطنة. الأموال الظاهرة مثل الحبوب والمواشي، يعني ظاهرة يشوفونها الناس، ولذلك يقولون يتعلق بها الحق أكثر الأموال الظاهرة. والأموال الباطنة مثل الفلوس ومثل الذهب ومثل الفضة تكنز دائما. فالمذهب لا يفرقون. طيب ما هو دليلهم على أن الدين الذي ينقص النصاب لا زكاة فيه؟ قالوا: ما ورد في الأثر عن عثمان أنه كان يقول: هذا شهر زكاتكم، فمن كان عليه دين فليؤده حتى تخرجوا زكاة أموالكم، ومن لم يكن عنده لم يطلب منه ذلك حتى يأتي به تطوعا. يعني هذا أثر ثابت عن عثمان رواه البيهقي وصحح النووي إسناده. قالوا: ثانيا أن المدين محتاج، والصدقة إنما تجب على الأغنياء، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: فأعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم. طيب قلنا لهم: ليش أنتم قبل قليل الدائن ما عملتوا كذا؟ قالوا: الدائن غني. هذه وجهة نظرهم، الدائن ما دين الناس إلا أنه إيش؟ غني. أما المدين ما استدان إلا أنه فقير. هذا وجهة نظرهم في هذه المسألة. رواية ثانية في المذهب، لأنه قال هنا: ولو كان المال المزكى ظاهرا. في رواية ثانية يفرقون، يقولون الدين يمنع الزكاة في الأموال الباطنة دون الظاهرة، ويستدلون على ذلك بأن الظاهر من حال السعاة في زمن النبي أنهم كانوا يأخذون الزكاة الظاهرة ولم يكونوا يستفصلون عن هل على أهلها ديون ولا لا. الشيخ الآن اللي يقترضون من البنوك هذه بالملايين، يعني عليه قرض البنك مثلا 25 سنة، صح، بمليونين 3 مليون 4 مليون، ما يزكي حتى لو بلغ ماله مليونين 3 مليون. ايوه، لأننا سنخصم منه. صحيح. المذهب لا يفرقون بين أن يكون هذا المال مقسط ولا حال ولا مؤجل، ولا ما دام هذا دين. ولذلك ظهر هناك قول عند بعض الفقهاء المعاصرين، وإن كان ما له حضور قوي عند المتقدمين، اللي هو يفرقون بين الدين الحال والدين المؤجل أو المقسط. موجود يعني في أقوال عند بعض أهل العلم، لكن أقصد ليس له حضور عند الجمهور. هذا بالنسبة للأموال الظاهرة، اللي هو الرواية الثانية، أن المال الظاهر لا يؤثر في الدين، وأما المال الباطن فهو المؤثر. طيب، قال: وكفارة كدين، وكذا نذر مطلق وزكاة ودين حج وغيره. وكفارة كدين، يقول أن الكفارة نعاملها كالدين. نحن لما قلنا قبل قليل أن الذي عنده مثلا 10,000 5,000 منها دين فيزكي 5,000، كذلك لو كان عليه كفارة، الكفارة هذه ننظر كم يحتاج لإخراجها. قلنا مثلا يحتاج 500 ريال، إذا نسقط 500 ريال ونقول زك 9,500. قال: وكذا نذر مطلق. النذر المطلق ما معناه؟
النذر سيأتي في باب النذر يقسمون إلى أقسام، يقسمون إلى نذر مطلق ونذر مباح ونذر لجاج ونذر تبرر ونذر مكروه، وبعضهم يضيف نذر محرم. فهذه أقسام النذر في كتاب أو في باب النذر. النذر المطلق معناها أن تقول لله علي نذر وتسكت، ما حددت لله علي نذر أن أصوم، أن أصلي، أن أتصدق، لله علي لم تحدد ما الذي تفعله ولم تحدد سبب الفعل ولا الوقت، فتجده مطلق من هذه الجوانب. فيقولون هنا أيضا النذر المطلق يعامل معاملة الدين ويعامل معاملة الكفارة. وزكاة، كيف يكون عنده زكاة؟ أيوة، قالوا مثل شخص عنده 5 من الإبل، حولها يبتدئ من 1 محرم، وهو يملك 40 رأس من الغنم، حولها يبتدئ من 1 رجب، تمام؟ في 1 محرم اضطر أنه يخرج واحدة من إيش؟ الغنم، لأن 5 من الإبل زكاتها من الغنم، فأخرج من الغنم 1، فترتب على ذلك إيش؟ نقص النصاب. أيوة، فقال إذا اكتمل حول 5 فالواجب أن يخرج رأس من الغنم، فإذا لم يخرجها وجاء 1 رجب فيقال الآن الموجود عندك أقل من 40 فلا زكاة فيه، لأن الواحدة أخرجتها زكاة للإبل. هذا معنى قوله وزكاة. طيب، ودين حج، ها؟ إيه؟ خلاص، نعم. بس ما يدخل فيها المسألة المذكورة اللي هي ذكرها المؤلف. الكلام الآن وش هو؟ الكلام الآن ما هو الدين الذي ينقص النصاب؟ ذكرنا الدين والكفارة والنذر المطلق والزكاة. في هالحالة يا شيخ انقطع الحول قبل حلول الزكاة، أي، قبل كون الزكاة تنقص النصاب. صحيح أن الحول انقطع، ولذلك قلنا أن الزكاة هذه مؤثرة، لما أخرجنا منها زكاة في الإبل انقطع عندنا حول الغنم وخلاص اسقطنا فيها الزكاة. ممكن نقول يا شيخ حتى لو أخر الزكاة، لأن هذه مبنية يا شيخ على مسألة إخراج الزكاة، هل هي من عين المال ولا من الذمة؟ وبالاتفاق عند الفقهاء أنهم يخرجون مثل هذه الصورة، إذا كانت مثلا من الإبل 5 من الإبل و10 من الإبل و15 و20 فهذه يخرجونها بالاتفاق، لأن لا يمكن إخراجها من عينها، لابد أن تخرج من غيرها. ممكن شيخ في الغنم إيه؟ الإبل يا شيخ إذا أخر زكاة الإبل إيه؟ وحال الحول على زكاة الغنم، إيه؟ يعني أخرها، فنقول أن زكاة الغنم الآن لا تزكي الغنم، اقضي الدين الذي عليك بزكاة، أخرج واحدة على الإبل. عن الإبل، أيوه، هذا مقصودي. نعم، لا هذا المقصود، ما يخرج من وقتها يعني. أيوه هذا هو المقصود. نعم، يمكن أنا ما وصلت المعلومة بالشكل. أي نعم. طيب، ودين حج وغيره. دين الحج هذه مسألة أولا تنبني، هل الإنسان يجوز له أن يقترض ليحج؟ في المذهب ايش يقولون؟ يحرم ولا لا، ولا يجوز ولا يباح؟ يقولون يباح له أن يقترض ليحج. نعم. فلذلك لو كان عنده مبلغ أخذه ليحج به، وهذا المبلغ قالوا نخصمه من المال الذي عنده، لأن هذا المبلغ مخصص للحج. ثم ذكر على الدليل على ذلك لأنه يجب قضاؤه أشبه دين الآدمي، ولقوله صلى الله عليه وسلم دين الله أحق بالوفاء. ومتى برئ ابتدأ حولا. من الذي برئ؟ المدين متى أبرأه الدائن فإنه يبتدئ حولا جديدا للأموال التي عنده. نقف على هذا الموضوع، والله أعلم، وصلى الله على محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.